فهمتش واش كاين، واش بيكم على الحمل؟ ما فهمتش يا اخي، الناس كاع تحمل ما درتوش كاع هاد الضجة هذه. وشنو لي حاجة لي bizarre فيا؟ ما فهمتش. راكم عندكم وانتم تعاودوا كيفاش علاش، واش بيكم؟ حسدوك. اي كارثة يا اختي، مزيجه ربي هو العاطي، sinon تجو تنحوا لي هكذا بيديكم تنحوه. شبيكم à ce point؟ ها à ce point؟ واش بيك؟ فهمتش انا. هذه تاعها هي. شوفوا l'original، كلش copie. و imaginez l'original كامل. انا كي سقسيت هذاك ال fournisseur قلت له شحال زعما تحسب كامل، انا parce que نقرعج. كي سقسيته قال لي هذا كلش، قال لي 180 الف بدراهمكم. قلت له are you sure؟ قال لي yes I am sure. هي تبيع فيه 3 ملايين. معليش normal، l'essentiel فرحت ودارت واسمو افتتاح شباب، وجوها المؤثرين والمؤثرات ولبسوا كامل ال violet وبرحوا وجابوا هذوك الستريبت، جابوا الشطاحات. هذا كاع راني ندير فيه ماكياج على جال باش نروح نشري قرعه تاع gel douche. والله ما نزيد عليكم، هذا الماكياج اللي راكم تشوفوا فيه تاع قرعه تاع gel douche ونجي راجعه فقط. نهار اللي نخرج مستيكيه نتلقى بأمة لا اله الا الله، نهار اللي نخرج كي شادي بقى غير مع اللوكس. قلت اليوم والله نخرج top du top. اسعي الداندو اللي عندي انا، الداندو شديته في يدي، جايب معايا 5 وليدات يعاونني ويدلعني ويطيب لي ويقلشني ويحط لي موتي، كمتو في يدي ويقعد عندي والى الممات غير ولا داني ربي. موتي وتغزلي داندو تاعي، انا موت عليه، قابله بيه، السبع ديالي، الفحل ديالي. قضيري تحري، ما ترميش الراجل برا، ما طلقش الراجل، ما تخرجلوش الملابس الداخلية وتحطهم له عالمية. تقدري تجيبي 5 الله يبارك ما شاء الله، زين ولا قرايه ولا فهامه والجمال كيما ولاد السلطنة شيرين. تحياتي لك أيتها المرأة فاضلة الفحلة، فحلة الفحلات. ربي يرزق النساء الفحلات شادين في رجالاتهم وما يطلقوش رجالهم، قاعدين في ديورهم. قعدي في دارك، شدي راجلك وقعدي مع راجلك حتى نهار اللي ربي سبحانه يرزقك بالذرية. ما عندهاش نقطة كحلة في les réseaux sociaux. والله يعني كي نقول لكم حاجة غمضي عينيك وعيشي بها، والله العلي العظيم كاع ثعالب وكاع الفاعي وكاع يجوا يحوسوا على ال politique. كي يدوا ال politique يقول لك لا لا كارولين، لا لا كارولين، يا ربك ضروري كنتي تسمعي فيا وتمنشري معايا على ذاك الانسان. كي تكمل l'appel لا لا كارولين، والله العلي العظيم مكاش انسانه نيه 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 كيما سيليا قاده، قسما بالله العلي العظيم نبصم لكم كاع عرفتهم كي دايرين، وكاع حكيت معاهم كي دايرين، وكاع ال politique الداير كي دايرين، الا سيليا قاده. كون نحل انا كاش حاجة في الجزائر هي الاولى اللي نعرضها وهي التالية اللي نعرضها، ندير افتتاح غير انا وياها، قط ما نعرضهاش، قط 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 زاوش يجي فايت نبيكيه نطيحه، غير انا وياها، ونديرو بوفي ياك، ما نديروش الدي جي. نتوما كي راكم تشوفوا عندي الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن 5 دراري، 5 دراري هذوما. راني نبان كبيرة parce que راكم تشوفوا عندي خمسة دراري، انا جبتهم وانا صغيره. هاد الخمسه، مدام، عندي 36 سنه، الله يبارك. دبانه en face ليا غابه. مدام دبانه، ارواحي شوفي كي تشوف الفيتوكس الا زادت ظهرت. يا اخي مازال ما رشيتش. ارواحي، ها ارواحي، تحديني، ارواحي، ها ارواحي، ها ارواحي، كونك فحله هكذاك. صحيتي، قعدي هكذاك. ايوه، هيا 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 يا يما، دوك انا نموت هي ما تموت. بف. يا يما يا يما يا يما. شي يجي فايت نبيكيه نطيحه غير انا وياها ونديرو بوفي، ياك ما نديروش الديجي تبرح، لا غير انا وياها زوج كراسة على شط البحر ونديرو افتتاح. جابوا لك البركه. oui madame، جابوا لي البركة والربح والخير. عوضك ربي بالاميرات. bien sûr، عندي اميرات وسلطان. وين كنت وين وليت بولادي. تغزلي. صح، كاش quatrième mi-temps ولا cinquième mi-temps نزيدو نكملو. بعدين بغيتي تشوفيه. خوتي الجزائريين، السكوت على أمر كما هذا يعتبر خيانة. القناة الوطنية التونسية، شوفوا كيفاش حطوا الخريطة تاع الجزائر. bon، حنا بيناتنا هكا des fois بالك ما تفاهموش على امور وصوالح وكاع، بصح مين تولي حاجة تمس الوطن ما راحش نسكتوا لكم. قبل ما نطالبوا من السلطات العليا يتدخلوا، نطالبوا من التوانسة الاحرار يتدخلوا، خاطر لا تدخلنا حنا الجزائريين، راكم تعرفوا déjà على بالكم باللي الجزائر زايدة النص في تونس هكا، هذه على بالكم بها في كلش، soit électricité راكم تدو من عندنا، l'alimentation، صوالح هادو، الزيت منا، et cetera et cetera. تسمى ديروا في بالكم باللي normal نديرو لكم كيما الجهة الاخرى، عادي عادي جدا، وحدنا نقعدوا وحدنا عادي normal، ما نسحقوا حتى واحد، وعادي جدا، حنا اللي يسحقونا هكا. ماذا بيكم دوك القناة الوطنية هذه تاع تونس هذه، ماذا بيكم ديروا اعتذار وما تزيدوش تعاودوها كاع الغلطة هذه، ويتعاقبوا هذو اللي داروا الأمر هذا، يتعاقبوا ويتحاسبوا. هذه هي. عبالك خلاص دمي ويغلينا قسما بالله، لحقتوا ديروا كيما الاخرين يا المرخص يا طحاحنا يا اللي يشريوكم ب20 اورو، هذه داروا يد مع الاخرين وباينه باينة حكايه. تفو المرخص.